سلام خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع غاية وملاح en bonne santé، صحتكم بخير، وليداتكم، رجالتكم، الاهل تاعكم، ان شاء الله تكونوا كاع غاية وملاح. جيتكم بواحد التحلية ما خايتي كي دايرة بالبنه، شابه شابه، اقل ما يقال عنها شابه والله العظيم، بالياغورت والفرماج والبنان، حاجة بزاف شابه، surtout هكا للسهره في الليل، هكا تديريها في بلاصة القهوة. غي حفظي هذيك الوصفة منا parce que غادي تلقايها، surtout المحبين لهاد الصوالح غادي تعجبكم ذوق جديد. هنايا بابا كان شاري الحوت منا، نقاته ماما، هذاك النوع الزاوي صح دساته، قلت لك نخليه نهار واحد اخر. والكروفيت طيبناها، درنا الحريره المعقوده منا. دوك تشوفوا كاع الطاولة تاعنا. قلت لكم بلي هادو les vidéos راني معمرتهم ياك تاع رمضان وكاع، شو ما بغيتش نقيسهم، قلت خطره على خطره ندير لهم غير مونتاج الهضرة ونقيسهم، parce que الوصفات راهم على العام، اللي ناكلو في رمضان ناكلو في ساير، زعما ماشي حاجة شوالا. غير اليوم الجمعة، جمعتكم مباركة ان شاء الله. تما ندير انا الطعام، درت الطعام للامانة، واصلا انا كي نروح لدارنا ضيفه تاني نقول لهم ديروا الطعام، نموت على الطعام، عشقي في الطعام. اليوم كان الحال بزاف الشباب، يا درا الشميسه من نضت الصباح حليت التواقي كاع جواري كاع، حلي les balcons منا ناشرين، اللي مخرجه tapis، اللي مخرجه الحوفه، اللي مخرجه الفراش منا، علامة والله. شوف اللي ما نقطش اليوم انتي ماشي مرا، à part لي لا غالب اللي كانت عيانه ومريضه وكاع، الله يحسن العون. وكاين اللي ما خير منهم يتنقي مع الخميس تاع الليل، parce que الجمعة نديرت تقعدي مع راجلك مع وليداتك، ما يكونوش يقراو، راجلك راه قاعد في الدار ما يخدمش، ومنا تلبسي غاية، تلبسي بدعية شابه ولا بيجاما، تستيكي روحك، تكوني مدوشه la veille نهار مقبل ولا يومي. حنا نخلو كلشي كلشي نخلوه بالجمعه، نخلو تدواش، نخلو نسقمو رواحنا، التسياق، ماعين، القش، كلشي كلشي نخلوه بالجمعه. وهي لا، هي نهار الجمعة وين تنوضي تكوني شابه، تكوني مهيئة روحك، الصلاة منا هذه، à part الخدامة اللي الله يحسن عاونها، قسمه نقات هذيك هي، قسمه قعدت نقات هذه هي. يا درا كاش جديد منا الفيسبوك اليوتيوب؟ يا دليل راه مقلوب مقلوب على النجمة اللي شريها لها راجلها في عرسها. وحده شريها، راكم عارفين بلا ما نحكي لكم l'histoire. ومنا انا بعدا شفتها، انا عندي ما نقول لكم نهار ما نقول لكم يومي، بصح اليوم بعدا قلت راجلي، قلت والله ندخلها في هذا ال jeu، في هذا اللعب منا. اي قلت لها سمعت هذيك راجلها اللي شري لها النجمة منا، يقول لي او منا ما بغيتش نقولها باللي دير 700,000. علاه؟ بغيت نخلي باللي كاين ناس ما راهي دايرة ننساهم اكثر. ايا زعما بغيت نقولها شو زعما هذا خلى كاع الصوالح تاع الدنيا وراح للسما جاب لها نجمه. ايا ما بغيتش نقولها ال prix تاعها، يقعد مخلوق يقول لي منو. ايا قلت له يبغيها، يا قول لي واه يبغيها، واه قال لي هذه ماشي يبغيها، الدراهم هادو من يكونوا بزاف الدراهم ماشي الحب بزاف. ايا ما بغيتش نقول لها شحال دير. ايا قلت لها شفت، قلت لها الرجال يديروا لنساهم النجوم وكاع، شوف شي يديروا لهم الصباح كاع ما كاينينش. قال لي واه منا، قال لي شندير لك شندير لك. ايا زعما ولعبها هكا كيما نقولوا ندمة هكا، ندمان ومتحسر وداير يده هكا في راسه ويخمم في قلبي حنبوك روح. قال لي شندير لك شندير لك. والله الدراهم اختي يديروا كل شيء. بغيت نقول له شوفوا شوية شعر، بغيت نقول له كتب لي وصية باللي كي تموت نجم ندي كلاويك ونجم غير كلوه بزاف قادرة نعيش مليارديره. والله كي تموت ندي عضو من اعضائك وكتبه على اسمي، زعما انا كي نموت هادي تكتب. Est-ce que نجمو نديروها؟ قولوا لي يا اختي. انا راني باغي حاجة غالية تاع الغالية، 700 ما عندي ما ندير بها. غادي نقولها كي تموت كتب لي، كتب لهم وصية، ولا مانيش عارفه كيفاش يديروا للاطباء، ولا ما على باليش وين يكتبوها ورقة بلي كي نموت نسمح لكم تدو كلوتي وتعطوها لفلانه هذه باسمي وكاع ولا قبي هايو هو من. استغفر الله عندكم اني نفول على راجلي. يوم من نشد هذيك الكلبة ونبيعها ونشري مرسيدس نشري. حي عليكم يسمعني. هنا شوف، هايا بدينا في الوصفة، بدينا في المسقي، بدينا في الحياة كيما نقولوا، خلينا من الشكل ومن الأحلام اللي قادة ومنا. وانا راجلي نموت عليه، غير راني نهضر. هادو les verrines، oh là là، شوف كي شفتها تحمست. فيها زقواطه ياغورت، وتاني بنفس الياغورت تعبري poudre chantilly. الياغورت يفضل ديري fraise vanille ولا banane، ولا ديري واحد vanille واحد banane، واحد vanille واحد fraise كيما درنا هنايا. سييتها في داري، قلت لكم خمس خطرات مور هذه الوصفة وانا نديرها في داري. درتها بالاكتيفيا ما جاتش كاع بنينه، زعما goût شباب وكاع، بصح ما حسيتهاش goût هذا. كيما كل ما تبدلي في الياغورت يتبدل ال goût، ديريها بتاع كراميل يتبدل، ديريها بتاع شوكولا تتبدل، ديريها باكتيفيا. انا درتها تاع العسل، وليت كي ناكل نسبن العسل. بصح اشرو قلت لكم vanille ولا fraise، ولا خلطوا بين ال vanille وال fraise. صايب الكاميرا هذا الفيديو راهي تضبب، معليش. وزيدي لها morceau تاع فرماج ثاني يكون مليح، تجي بزاف بنينه هكا ماسكاربون حاجة. نسيت ما قلت لكم، شوفوا هنا غير ربع، لا شوفوا هنا دايرت كيما تاع الياغورت، دايرت هذا كاع عمراتها بالحليب. شولا كي تكون عندك crème chantilly نوعية شابه، هنايا راهي شاريه ماما تاع قابصه ومفرغتها في هذاك البلاره تاع القابصه، تجي بزاف شابه، وديري لها الحليب تجمد. اصلا كي تطلعيها بالخف تطلع لك واحد 2 minutes 3 minutes، بالخف تطلع لك. بصح هذيك تاع الميزان ما نزيدش نشريها نهائيا. وكون ديري فيها غير ربع تاع الحليب، كون تزيدي ديري غير نص كاس صاي تقعد لك جارية ما تجمدلكش، وتقعدي غير ضربي طلعي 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 واحد 10 دقائق ويلا طلعت، تقعد كي شغل شوية طالقه. في هذه الوصفة الا قعدت لك طالقه معليش، بصح واحد الوصفات ثاني، واحد الوصفة تاع ال roulé بال fraise اللي وريتها لكم، ودرتها طالقه، تعرفوا كي جات مبجبجه، وهي الكريم اللي تكون جامدة. صاي الشيرات هنا كي ديروا جقواطه ياغورت تقعد لكم طالقه، يعني ما تقعدش هكا جامدة جامدة بزاف كيما اللي تخدموا بها الغوزات اللي تتذوقوا بهم غوز، لا شوية طالقه. هنايا معليش كاع اللي شريتو شونتي تاع الميزان. صاي الشيرات من بعد تحكموا ال madeleine مشري تاع الدار ولا موسكوتشو تاني اللي تبغوها ديروها من تحت. انا toujours نشري ال madeleine ونخدم بها تجيني ساهله. madeleine نفته وديروا له شوية حليب باش شوية يطرى وكاع ما تجيش هكا مفتت وناشف. ومن بعد ديري الكريمة تاعك، قلت لكم تجي بزاف بنينه، ماسكاربون حلوة، goût جديد كاع. الا تبغوا حاجة هكا كيما نقول ماشي حلوة بزاف وذوق جديد وكاع، سيوها ما غاديش تندموا. انا من عشاق التحليات، ناكلهم مع الصباح، ناكلهم في بلاصة القهوة، ناكلهم في الليل هكا مع سهره مع الفيمات وكاع، تما نديرهم بالبزاف. من بعد ديري ال banane ولا fraise ولا اي فاكهة ولا، بصح بال banane تاني تجي بزاف بنينه. ومن بعد تعاودي الكريمة من الفوق تغطي ال banane تاعك، ومن بعد ديري الشيكولا من الفوق. الشيكولا ساهله، ما تمحني روحك، ما ديري حمام مائي ما والو، غير في كاسرونه ديري الحليب وديري قطع تاع الشوكولا ويذوبوا، خلطيهم هكا باش ما يلصقوش وذوبيهم وحطيهم يقعدوا جارين. من بعد من الفوق ما تحطي لا مغرف لا والو، غير شوفي كيما ماما كيما راهي دير هاكا، راهي تقلب في ال verrine تاع تتسوي السطح كاع بالشوكولا. ومن الفوق تزيين اختياري، تنجمي ديري القطع تاع ال banane كيما تنجمي ديري مبشور تاع الشوكولا وكاع كيما تبغي. من الفوق زينيهم، تجي كريميه بنينه بنينه، وديريها في جيده وتجي باردة هكا علامة. انا عزيز عليا التحليات، وانا ما نقش زعما كيما نقولوا انا غير انا وراجلي في الدار ما نديرش غير côté واحد تاع ياغورت ولا لا، ندير زوج. ماذا بيا تجيني 8 les verrines 9 علامة، ناكل ونعاود ويبقى لي الغدوه وثاني نعاود ناكل تنشبعها. ما نبغيش انايا نقلل في هادو الصوالح. من بعد درنا المعقوده. المعقوده هنايا صورتها، واللي ما تخرجهاش معقودة وتغبنها كي تبغي تخدمها بيديها وكاع. ديريها فوريها، ما ديريهاش في الماء، parce que في الماء البطاطا تشرب بزاف هذاك الماء، كي تقعد تمرسيها تطلق الماء وتقعد تتعجن لك في يدك، تلصق لك، تغابنك. بصح كي تفوريها تجي ناشفه. ديريها غير شوية حبه بيض الا كانت كمية بزاف، ولا ضربي البيض ديري غير نصه، وديري المعدنوس، ديري الثوم تاعك، التوابل، الكركم، زعفران الاخر. هي تجي صفرة، تجي صفرة، تجي بنينه خير من اللي ديري معقودتك بيضه. ديريها صفرة تجي تغوي وتجي بنينه. ايوا خدميها وقليها تاني، ديريها مع البياض البيض. سمحوا لي شيرات، البيض تاني الا بغيتي زعما حاجة اقتصادية وكاع، شديري البيض، ديري صفار في البطاطا، والبياض خدمي به، ترمدي به وديري تقلي، تجي بزاف، تجي هكا فيها القشرة هكا من الفوق كي تقليها وكاع. انا للامانة ما نديرلهاش البيض، انا كيما راهي نديرلها في الفرينة ولا نديرلها البيض، لا نرمدها بالبيض. شاني نهضر كيفاه نرمدها بالبيض. ايا قلت لكم المعقوده بتجي شابه، ديرلها الزعفران بتجي صفرة. هنايا كيما قلت لكم هذا من تاع رمضان وكاع، هنايا كانوا واحد الزوفريه كترسل لهم ماما الفطور وكاع، صدقوا عليها وعلى والديها وعلى صحتها وكاع. شوفوا، صدقوا صدقوا، سواء هنا في رمضان ولا ماشي غير في رمضان اللي نصدقوا، ما في سايليه وصدقوا. تعرفوا بلي بنادم ماشي لاحق، جارك ماشي لاحق، ما عندوش منا، صدقي. درتي بزيادة رسلي طبسي، مادة مرض كنت ترسلي طبسي مادة مرض، ما غاديش ينقص منك. ولا طيبي ومدي، حطي ومدي، ديري وصف مسكوتشو ومدي لجوارينك، مدي لحبابك ومنا. والى اللقاء وتبقوا على خير، وانا جيت غير نطلع عليكم. bye bye.